اهلا بكم يا دكاتره. يلا نكمل العيله الكبيره الثالثه بتاعتنا، وهو المضادات الحيويه اللي بتمنع تصنيع الدي ان اي سينثيز انهبيتورز. احنا اخدنا في اول توبيك الحاجات اللي هي بتشتغل على السيل وول، اللي هي الحاجات دي، ودي قلنا البنسلينز تمام عموما، والكيفالوسبورينز والكاربابينيمز والفانكومايسين والباستراسين. طيب بعد كده تاني مجموعه او تاني فيديو اتكلمنا فيه عن البروتين سينث. كل الادويه دي اهي بتروح تقفل ال50 اس او ال30 اس سب يونت، وبالتالي تمنع تصنيع البروتين. تالت عيله معانا بقى وهي عيله الادويه اللي بتروح تمنع تصنيع الدي ان اي، تمام، او بتمنع تصنيع الفوليك اسيد، تمام. زي ما انت شايف اهو عندنا عيله الفلوروكينولونز. دي بتروح تمنع الدي ان اي جايريز، تمنع الدي ان اي اللي بيمسك شريطين الدي ان اي في بعض يعني. ما علينا، المهم يعني ان هي بتمنع تصنيع الدي ان اي، تمام. وبالتالي طالما مفيش دي ان اي يتكون، يبقى البكتيريا مش هتعرف تتكاثر، وبالتالي جهاز المناعه هيتغلب عليها ونموتها. كينولونز عندنا السيبروفلوكساسين والاوفلوكساسين والليفوفلوكساسين والموكسيفلوكساسين. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ السيبروفلوكساسين والاوفلوكساسين دول سكند جينيريشن فلوروكينولون، الليفوفلوكساسين ده ثيرد جينيريشن، الموفلوكساسين ده فورث جينيريشن. والله هما بيشتغلوا كويس جدا على الجرام نيجاتيف، وفي منهم اللي بيشتغل على الجرام بوزيتيف. طب ده بناء على ايه؟ ده بناء على المضاد الحيوي بيروح يشتغل على انهي انزيم بالظبط. لو راح يشتغل على التوبيميريز 2 يبقى ده كده هيشتغل على الجرام نيجاتيف، ودي اشهر المضادات الحيويه. يعني السيبرو والاوفلوكساسين والليفلوكساسين كلهم جرام نيجاتيف. طيب لو راح اشتغل على التوبيميريز 4 يبقى ده بوزيتيف اهو. الفور تحط شرطه كده بقى بوزيتيف، يبقى ده هيموت البكتيريا اللي هي جرام بوزيتيف، تمام. السايد افكتس عندنا ان هو بيعمل برولونجيشن الكيو تي انترفال قلناها، و بيعمل كارتليج دامج في الاطفال اقل من 18 سنه. يعني العائلات دي بيقول لك ان هي بتبوظ الكارتليج اللي هو الغضاريف بتاعه المفاصل وبتاعه الحاجات دي كلها، فممنوع للاطفال اقل من 18 سنه. ولكن دلوقتي في احصائيات بتقول ان عادي ممكن نستخدمه، مفيش منه اي مشاكل، تمام. ممنوع طبعا في البريجنانسي واللاكتيشن. طيب اهو السكند جنريشن فلوروكينولونز. طبعا الفيرست جنريشن ده ما عادش موجود خالص، اللي هو الكينولونز نفسها. فالفلوروكينولونز من اول بقى السكند جنريشن عندنا السيبروفلوكساسين، عندنا سيبروفار، سيبروبي، سيبروسين. مادة السيبروفلوكساسين بتتاخد قرص كل 12 ساعة. عيبه ان هو بيعمل ميتاليك تيست، تحس ان في سيخ حديد كده واقف في زورك زي المترونيدازول. بيعمل برضو نفس السايد افكت ده، اللي هو سيخ حديد في زورك، تمام. طيب سيبروفلوكساسين موجود بتركيز 500 وتركيز 750. طيب الاوفلوكساسين موجود بتركيز 200 وتركيز 400. عندنا تارفيد وتاريفلوكس 200 و400. سيبروفلوكساسين واوفلوكساسين. حلاوه المادتين دول ان هم ليهم جود بنتريشن للسي اس اف، يقدروا يعدوا السي اس اف. لو في اي جرام نيجاتيف انفكشن في السي اس اف بيوصلوا له كويس جدا. طيب الثيرد جينيريشن عندنا الليفوفلوكساسين. والليفوفلوكساسين بقى حلاوته ان هو ممتد المفعول شويه، بيتاخد كل 24 ساعه بس، قرص مره في اليوم. في منه برضه تركيز 500 وتركيز 750. فبيفضل جدا بقى مثلا في رمضان. واحد في رمضان لو خد السيبرو مش هيعرف ياخده كل 12 ساعه. وتاني حاجه الميتاليك تيست ده هيتعبه جدا جدا جدا، ومش هيقدر يكمل الصيام. تافاسين، تارجوفلوكساسين. تافاسين، تارجوفلوكساسين. ليفانيك، ليفوكسين، يونيبيوتيك.
تافانيك تافاسين تارجوفلوكساسين، ليفانيك ليفوكسين يونيبيوتيك. طيب الفورث جنريشن دي بيسموه بقى الريسبيراتوري كينولونز. ليه بيسموه ريسبيراتوري كينولونز؟ لان قلنا الفورث جنريشن ده اللي هو بيعمل انهبيشن للتوبيميريز 4، والتوبيميريز 4 ده بيبقى موجود في الجرام بوزيتيف بكتيريا، فيروح يموت الجرام بوزيتيف بكتيريا. واشهر جرام بوزيتيف بكتيريا بيبقى موجود فيها التوبيميريز 4 اللي هو الستريبتوكوكس اللي بتبقى موجوده في اللور ريسبيراتوري تراكت انفكشن. فاي واحد بقى عنده نيمونيا، اي واحد عنده التهابات في الشعب الهوائيه او التهاب رئوي حاد، بيبقى الريسبيراتوري كينولونز كويسه جدا ليه. عندنا موكسيفلوكساسين تركيزه 400 مللي جرام، بيتاخد قرص مره واحده في اليوم. موكسيفلوكسين. عندنا موفلوكس وموكسيفلوكس ماده الموكسيفلوكساسين. افيلوكس ودولاباكتين. موكسيفلوكس عندنا موكسيفلوكس افيلوكس ودولاباكتين. بعد كده الجيميفلوكساسين عندنا فاكتيف وكونيبيوتيك دي بيبقى بتركيز 320 مللي جرام. لو لقيت اي مضاد حيوي مكتوب جنبه 320 مفيش مضاد حيوي مكتوب جنبه 320 غير الاثنين دول. فلو انا كاتب لك كيو بس 320 خلاص هو كونيبيوتيك 320. عرفت ليه بقى اهميه ان انت تبقى عارف الادويه الاول بعد كده تقرا روشته؟ انما تقرا روشته وانت اصلا مش عارف الادويه ما هتبقى صعب عليك. لازم تبقى عارف مكونات اللغز علشان تحل اللغز بسهوله جدا. كده نبقى قلنا كل الجنريشنز بتاعه الفلوروكينولونز. قلنا اول حاجه السيبروفلوكساسين والاوفلوكساسين. بعد كده دول سكند جنريشن. الثيرد جنريشن ليفوفلوكساسين. الفورث جنريشن قلنا اللي هو الموكسيفلوكساسين والجيميفلوكساسين. وعندنا كمان الجاتيفلوكساسين ودي بتستخدم قطرات. قطرات. طيب السيبرو والاوفلوكساسين دي حاجات قلنا جرام نيجاتيف، فكويس جدا ان احنا بنستخدم الحاجات دي كلها في الUTI اليورينري تراكت انفكشن، التهابات مجرى البول. ليه؟ لان الحاجات دي اكسلنت جرام نيجاتيف انتيبيوتيك. فدايما كل دكاتره المسالك يا اما تلاقيه كاتب السيبروفلوكساسين او الليفوفلوكساسين. السيبروفلوكساسين بتاخد كل 12 ساعه، رخيص وحنين شويه. الليفوفلوكساسين جرام نيجاتيف برضه زي السيبرو ولكنه افضل، يعني هو افضل حاجه بقى للالتهابات مجرى البول، لانه المضاد الحيوي نفسه بيحصل له كونسنتريشن في البول، بيروح يتركز كده في الكلى والمثانه والحاجات دي كلها، بيحب هو البول وبيروح يتركز فيه، وبالتالي اي بكتيريا موجوده بقى في المنطقه دي هيشتغل عليها كويس جدا جدا جدا. تمام. والفورث جنريشن دي بقى ايه؟ جرام بوزيتيف. قلنا الحاجات اللي هي بتتاخد للالتهاب الرئوي، الموكسيفلوكساسين. والقطرات هنبقى نقولها في القطرات. عندنا جاتيزار تايمر وزايمر. مش مهم يعني دلوقتي. بعد كده عندنا المترونيدازول ده اللي انا قلت لك عليه، بيستخدم للانيروبيك بكتيريا، بيستخدم للبكتيريا اللاهوائيه. تمام. ده برضو الميكانيزم بتاعه ان هو بينهبت الDNA سينس. عندنا امريزول وفلاجيل وفلاجيلات فورد. فلاجيلات فورد. طيب عندنا برضو الثالث حاجه معانا اللي بتنهبت البكتيريا DNA سينسز هو السلفا ميثوكسازول وتراي ميثوبريم اللي هو مشهور جدا سيبترين. ده كده برود سبيكترم انتيبيوتيك. ايه؟ عباره عن كومباينيشن ما بين السلفا ماشي مع التراي ميثوبريم. بيستخدم بقى كجرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف وكل حاجه. وهو بينهبت الفوليت، يعني هو بيدخل في يعني بينهبت كده الفوليك اسيد سينسز في البكتيريا نفسها، وبالتالي برضو الفوليت ده مهم عشان الDNA، فهو كده بوظ الDNA يعني في الاخر. تمام. ولكن حساسيه السلفا طبعا تخاف منه في الاطفال، تخاف منه في الناس اللي عندهم G6PD اللي هو انيميا الفول، الحاجات دي كلها، فما بقتش يستخدم قد كده وبقى في ريزيستنس منه. عندنا سيبترين
سيتريم سيبتازول. سيبترين دواء شرب وفي منه اقراص. في سيبترين اسمها دي اس دبل سترينث، يعني ايه ضعف التركيز بتاعه او دبل سترينث، او يسموه مضاعف القوة. مضاعف القوة. وسيتريم اقراص ب5 جنيه كده الشريط. وسيبتازول طبعا حاجات يعني ضعيفة شوية، لان ايه ما كانت كويسة ايام زمان. تمام كده نبقى احنا خلصنا كل المضادات الحيوية بالسلامة. هلمهم لك بقى تاني كده على شكل O2C في الاخر. اقول لك مثلا لو واحد جه عنده عدوى بكتيرية مثلا في الزور، واحد جه عنده بكتيريا مثلا سينوسايتس، واحد جه عنده عدوى بكتيرية في اليورينا تراكت اللي هو المجرى البول، ايه المضاد الحيوي اللي تديه؟ فانت بناء على الكلام اللي احنا قلناه ده هتقول ده افضل حاجة في العدوى البكتيرية بتاعة البول كانت جرام نيجاتيف، فافضل حاجة ان احنا ندي حاجة من عيلة الجرام نيجاتيف. اشهر بكتيريا كانت اشيريشيا كولاي او شيجيلا او كده. طيب مثلا اللوز كان اشهر حاجة الستريبت، فاحنا ندي مضاد حيوي يموت الستريبت، وهكذا. هنلعب يعني وهنتبسط دلوقتي. ناخد بس 2 توبكس صغيرين كده، اللي هو الانتي فايرال والانتي فانجل. الادويه اللي هي مضادات الفيروسات عندنا سايكلوفير. السايكلوفير ده بينهبت الفيرال دي ان اي بوليميريز اللي موجود في الانفكتد سيل، لان طبعا الفيروس ده ما يقدرش يعيش لوحده، هو بيعيش كده عالة على الخليه، يعني هو بيدخل جوه الخليه تمام، ويبدا يستخدم الخليه نفسها في ان هي اللي تصنع له الاكل بتاعه، ويدخل في الدي ان ايه بتاعها ويعمل ريبليكيشن والكلام ده كله. فعلشان تموت الفيروس لازم تموت الخليه بالفيروس اللي فيها، ما ينفعش تموت الفيروس بس كده لوحده. طيب عندنا الانتي فايرال دراج اهو انفلوفاك، وده اللي هو الفاكسين. انفلوفاك فاكسين، ده فاكسين بيستخدم ضد تايب A وتايب B انفلونزا فيروس، اللي هو مشهور فاكسين الانفلونزا. بيتاخد بقى للناس الكبار اللي مثلا يعني فيروس الانفلونزا ممكن يبهدلهم او كده، بياخد التطعيم ده. بيبقى في شهر 9 كده قبل دخول الشتاء بشهر ولا حاجة. سايكلوفير موجود منه 400 و 800 مللي جرام. عندنا سايكلوفير بنفس الاسم، وزوفيراكس. زوفيراكس في منه مرهم، وقلنا في منه دواء شرب، وفي منه برشام، في منه كل حاجة. وقلنا مرهم زوفراكس او كريم زوفراكس ده بيبقى في منه زوفراكس للعين وفي زوفراكس للجلد. طيب الاسايكلوفير بيبقى اصلا الدواء الشرب بتاعه علشان الاطفال. طيب جرعته كل الانتي فايرال بتتاخد اقل حاجة 5 مرات في اليوم. 5 مرات في اليوم، كل 5 ساعات كده الشخص ياخد مرة، سواء بقى كبسول 800 مللي جرام او 400 مللي جرام او الدواء الشرب. هنعرف اهو كاتب لك جرعة الدواء الشرب من 10 ل 20 مللي جرام لكل كيلو جرام بير دوز. من 10 ل 20 مللي جرام لكل كيلو جرام بير دوز. يعني مثلا لو عندنا طفل 20 كيلو وقلنا مثلا الجرعة 10، يبقى 10 في 20، 10 في 20 200 مللي جرام في الجرعة. طيب ندخل بقى على الانتي فانجل، برضو توبك خفيف كده. الانتي فانجل طبعا معظمها الفطريات. اشهر الفطريات يا اما كانديدا، والكانديدا دي بتبقى موجودة غالبا يا اما في الفاجينال انفكشن اشهر حاجة، او في الصوابع او في الراس او التينيا او الحاجات دي كلها. فكل الانتي فانجلز يعني هنعرفها كويس جدا بقى في الجلدية، ولكن ناخد فكرة عنها كده دلوقتي. عندنا النستاتين ده وظيفته انتي فانجل. طيب الميكانيزم بتاعه بيمسك في الارجوستيرول ويعمل بورز كده يؤدي الى ان هو يربشر السيل ممبرين. ادي عندنا الفنجس اهو، السيل ممبرين بتاع الفنجس بيبقى فيه ارجوستيرول تمام. السيل ممبرين الموجود في الفنجس بيبقى عبارة عن ارجوستيرول. هو بيروح يمسك في الارجوستيرول ده، وبالتالي يخلي المية تدخل كده للخلية وتربشر تمام. طيب عندنا بعد كده عيلة الازولز اللي هو الميكونازول والاتراكونازول والكيتوكونازول والفلوكونازول
تلاقي في منه بقى اقراص وفي منه كريمات وفي منه لبوس مهبلي كمان. ده بيعمل ايه؟ بيعمل انهبيشن للارجستيرول، بيمنع تصنيع الارجستيرول. اصلا الارجستيرول ده كوليسترول اللي موجود في السيل ممبرين بتاع الفنجس. تمام. بيستخدم للايه؟ سواء لوكال او سيستميك فانجل انفكشن. تمام. من المشاكل بتاعته انا بقول لك بيقلل الليبيدو شويه بس يعني عادي. طيب التربينافين ده بينهبت اللانوستيرول سينسيس، برضو ده كوليسترول موجود في السيل ممبرين. بيستخدم بقى في العدوى الفطريه، الفانجل انفكشن اللي هو الشديد قوي، اللي هو مثلا التينيا او الاونكومايكوزس. الحاجات دي بتحتاج علاج مثلا 6 اسابيع، ممكن 4 اسابيع، فتره طويله. فبيبقى التربينافين ده هو اللي بيستخدم في الحاجات القويه دي. يلا نشوف الاسماء التجاريه اهو. ادي عندنا الفلوكونازول، فلوكونازول ده اقراص. عندنا ديفلوكان، ديفلوكان 150، فانجيكان، فلوكورال، ديفلوكان، فانجيكان، فلوكورال. دايما كل الحاجات دي هتلاقي فيها كبسولة واحدة، او مثلا يعني فلوكورال ده في كبسولتين، انما ديفلوكان وفانجيكان كبسولة واحدة بس. اللي بقول لك عايز كبسولة الفطريات اللي هي بتبقى واحدة بس في العلبة، لان ايه؟ دي بتتاخد للعدوى الخفيفة اللي هو الكانديدا الخفيفة دي، اللي بتبقى مثلا موجودة ما بين الصوابع، او موجودة مثلا في البق، او موجودة في الفاجينا، اللي هو فاجينال كانديديزيس. تلاقي فيه يقول لك زي ايه؟ زي قطع الجبنة كده، بتبقى موجودة في افرازات مهبلية. ديفلوكان، فانجيكان، فلوكورال، ديفلوكان، فانجيكان، فلوكورال. تاخد كبسولة مرة واحدة بس في اليوم كده وخلاص. فدايما الفلوكونازول ده مادة خفيفة بتتاخد للعدوى الفطرية الخفيفة. طيب بعد كده الاتراكونازول، عندنا اتراكون، اترانوكس، سبورانوكس، اتراكون، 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 اترانوكس، سبورانوكس، اتراكون، اترانوكس، سبورانوكس. ده بيحتاج اسيدك ميديا علشان يمتص كويس، فدايما تشربه مع عصير برتقال او فيتامين سي او حاجه من الحاجات دي. وكويس جدا برضو ان انت لو خدته مع الاكل بيبقى مفعوله كويس جدا جدا. اتراكون، اترانوكس، سبورانوكس، ماده الاتراكونازول. طيب في طبعا بقى ايه؟ ازولز اللي هو لوكال، توبيكال في الاورال بقى والفاجينال كانديديزيس. هنشوفه بقى اللي هو الميكونازول والحاجات دي كلها هنقولها في الجلديه. تمام. كل الانتي فانجل اللي هي التوبيكال، سواء بقى ايه؟ لبوس مهبلي او كريم مهبلي او كريم مثلا للجلد بقى ايا كان العدوى اللي في الجلد ايه، او بخاخات، الحاجات دي كلها. تمام. يبقى زي ما قلت لك الفلوكونازول بيستخدم للكانديدا، الاتراكونازول بيستخدم للحاجات اللي هي قوية شوية زي التينيا والأونكومايكوز. التينيا والأونكومايكوزس يعني ممكن يوصل العلاج بتاع الحاجات دي لأربع لستة أسابيع، من 4 ل6 أسابيع. طيب ندخل بقى بعد كده على التربينافين. والتربينافين ده موجود فيه منها نفس الأسماء، موجود منها أقراص وموجود منها كريمات وسبراي. عندنا لاميزيل، لاميزيل كريم، وفي لاميزيل أقراص. لاميفين، أدا لاميفين كريم وأقراص أهو، تركيز 125 وتركيز 250 الأقراص. فانجستيت كريم اهوت، ماشي. تربين سبراي بخاخ، منوع لك كل حاجه. لاميزيل، لاميفين، فانجستيت تربين، لاميزيل، لاميفين، فانجستيت تربين، لاميزيل، لاميفين، فانجستيت تربين. الحاجات دول انتي فانجل لوكال وكمان ايه؟ سيستميك، بس بيتاخدوا للعدوى الشديده قوي. يعني الأونكومايكوز مثلا ممكن ياخد قرص من الحاجات دي مره في اليوم كده لمده 6 شهور متتاليه. طبعا بيعمل مشاكل ولازم متابعه من الدكتور وكلام من ده. وممكن ياخد التربين معاه سبراي بخاخ مثلا كده على الصباع اللي هو فيه اونكومايكوزس ده، او ممكن لو في كانديدا خفيفه مثلا ما بين الصوابع اللي هو التينيا بيدس، بياخد مثلا التربين ده سبراي بخاخ كده في ما بين الصوابع هنا كده اللي هو في الرجل. تمام. ده كده الانتي فانجل سريعا، وقلنا الانتي فايرال.
اللي عايزك تعرفه في الانتي فايرال ان الاسايكلوفير بيتاخد 5 مرات في اليوم، 5 مرات في اليوم، اللي هو الكبسول او الدواء الشرب. تمام. الدهان بيبقى مرتين عادي او 3 مرات. طيب بعد كده الانتي فانجل قلنا النستاتين، والنستاتين ده هتلاقي فيه منه بس كده نستاتين للفطريات اللي بتبقى موجوده في البق عند الاطفال. او بعد كده عيله الازولز بقى قلنا الفلوكونازول والاتراكونازول ده سيستميك. بعد كده الحاجات التانية اللي هو الميكونازول والحاجات ده هتبقى لوكال، هتلاقي مثلا في ميكوناز مثلا اورال جيل للفطريات اللي بتبقى موجوده في البق. هتلاقي برضو لبوس وكريم للفطريات اللي بتبقى موجوده في المهبل، فاجينال كانديديز، ده كده اشهر الحاجات. طيب بعد كده اخر حاجه معانا اللي هي التربينافين. قلنا التربينافين بتبقى موجوده لوكال وسيستميك الاتنين بنفس الاسم كده، والاتنين بنفس الماده الفعاله اللي هو ماده التربينافين، وده بيستخدم في العدوى الفطريه الشديده. وكل ادويه الفطريات ممنوع ناخدها في الست الحامل او اللي بترضع او الحاجات دي كلها. تمام كده يبقى احنا خلصنا كل شابتر الانتي ميكروبيال ايجنتس. تمام. قلنا الانتي بايوتكس، قلنا الانتي فايرال، قلنا الانتي فانجل. الانتي ميكروبيال كمان بيشمل الانتي بروتوزوا اللي هو الانتي هيلمنسز والانتي بارازيتيك، مضادات الطفيليات ومضادات الديدان اللي احنا قلناهم في الجهاز الهضمي، اللي هو ماده الالبندازول وماده بقى النيتازوكسانايد او النانازوكسايد والاميبازول في ادويه الاميبا والجيارديا والحاجات دي كلها. كده دي كده كل المضادات الحيويه او كل الانتي ميكروبيال ايجنتس. دلوقتي بقى هنراجع كده مع بعض شويه حالات او تو سي. طبعا هنقول بس لو حاله الدكتور كاتب لك ان دي كذا، ايه المضاد الحيوي اللي هتطلعه، بس كده مش هنقول الحاله كلها. بعد كده في الاخر بقى لما نخلص اخر يوم ان شاء الله هنمسك بقى الحالات دي كلها تاني. طيب مضاد حيوي كذا، طب ماشي، ما هو يحتاج ياخد مسكن، يحتاج ياخد خفض حراره، يحتاج مثلا حاجه مضاده للاحتقان، الحاجات دي كلها بقى هنجمعها في الاخر. تمام. احنا دلوقتي بس هنقول المضاد الحيوي اللي هيبقى كويس في العدوى ديت. طيب عندنا اول حاجه الاكيوت اوتايتس ميديا، التهابات الاذن الوسطى. طبعا التهاب الاذن الوسطى ده قلنا كل البكتيريا اللي بتبقى موجوده في الجزء العلوي بتبقى جرام بوزيتيف، دي اول قاعده. تاني قاعده اشهر حاجه بقى للاوتايتس ميديا هو الستريبت. تمام. فهتدي ايه؟ واحد دلوقتي جالك بستريبت انفكشن وانت اكنك عملت مزرعه وعرفت ان هو عنده ستريبت، انا قلتها لك اهي يا عم. هتدي له ايه؟ تمام. هتدي له اول حاجه اي حاجه جرام بوزيتيف قويه بتشتغل على الستريبت. عندنا مثلا ممكن اوجمانتي، سواء بقى اقراص قرص كل 12 ساعه او اطفال تحسب الجرعه بتاعته. طيب ممكن تدي ايه لو مثلا عنده حساسيه مثلا؟ ممكن والله تدي ازيثرومايسين، لو عنده حساسيه من البنسلين قلنا بندي الازيثرو. تمام. ده هي حاجات كويسه جدا على التهابات الاذن الوسطى، بتشتغل ضد الاستريبت. طيب لو الحاله شديده قوي بقى وما استجابتش للادويه الشرب او الكبسول، يحتاج بقى ياخد الفورث جنريشن كيفالوسبورينز اللي هو قلنا الوينسيف، ماده السي في بي. تمام. اللي هو قلنا الفورث جنريشن كيفالوسبورين اللي هو بيشتغل بقى ايه؟ جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف، وكويس جدا على جرام بوزيتيف. فهيتاخد لان الاوتيتس ميديا من الالتهابات الرخمه، يعني المضاد الحيوي لازم تدي اقصى جرعه من المضاد الحيوي ولمده 10 ايام. تمام. لان هي بتبقى اصلا كومبليكيشن، يعني معنى ان العدوى توصل للودن، ان مثلا كان في التهابات في الزور وبعد كده وصلت كده في قناه كده بتوصل ما بين الفارنكس للاذن الوسطى، القناه دي اتقفلت تمام بسبب التهابات الزور اللي هنا تمام والاحتقان، فقفل القناه بدل ما هي كانت مفتوحه كده لما ورمت من كل الاتجاهات قفلت، وبالتالي هو ده كان المصرف بتاع الاذن الوسطى. كان اي مثلا افرازات اي حاجه تتجمع في الاذن الداخليه او الاذن الوسطى تبدا تمشي في القناه دي وتنزل في الزور هنا، وبالتالي القناه دي اتقفلت، فالحاجات دي اتجمعت بدات البكتيريا تيجي عليها وتعمل التهابات في الاذن الوسطى.
بعد كده ساينوسايتس، التهاب الجيوب الانفيه. التهاب الجيوب الانفيه بقى بسبب ايه؟ واحد مثلا عنده السكر ومناعته ضايعه، واحد مثلا بيتعرض لتغير في درجات الحراره كبير، بيبقى مثلا في الجو الحر ويدخل برد، او يبقى في البرد ويطلع في الحر، او مثلا واحد سباح مثلا في ميه بتدخل ملوثه مثلا في الجيوب الانفيه هنا، او اي حاجه من الحاجات دي. طبعا برضو السينوسايتس من الحاجات الرخمه. ليه؟ لان السكريشن بيبقى واقف كده تحت، يعني هو الجيوب الانفيه بتبقى فتحتها من فوق، وبالتالي اي حاجات بتتجمع تحت هنا، فالحاجات متجمعه ومش عارفه تصرف، انت عايز تطلعها مش عارف تطلعها ازاي، فبتبقى قافله. ممكن يوصل العلاج بتاعها ان انت تروح ودكتور انف واذن يكسر الجيوب الانفيه دي ويطلع كل الحاجات اللي فيها، بالتالي ما تكونش اي افرازات او اي حاجه توقف فيها تاني. فمن الحاجات الرخمه. طيب العلاج بتاعها ايه؟ نفس الكلام اللي احنا قلناه في الاوتيتس ميديا. والله هناخد اوجمانتين او هايبيوتيك او حاجات من دي. طيب عنده حساسيه، اديله ازيثرو. عايز حقن، اديله وينسيف. تمام. طيب طبعا هتديله واحد من الثلاثه، مش هتديله الثلاثه مع بعض. ما تعملش زي دكاتره النساء اللي يكتب لك افروزوليد ويكتب اوجمانتين ويكتب معرفش ايه تاني، الله يكون في عوننا والله. بعد كده الاكيوت بكتيريال فرنجايتس، ده بقى اشهر حاجه بتيجي، اللي هو ايه؟ التهاب الحلق هنا، بكتيريال انفكشن، اللي هو بيبقى فيه التهاب باللوز او التهاب الحلق، تلاقي فيه صديد كده في الحلق او صديد على اللوز. تمام. سبب الالتهاب ده برضو ايه؟ نفس الكلام. اشهر حاجه هو الهيموفيلس انفلونزا بكتيريا، بس دي ما عادش موجوده لان بقينا بناخد تطعيم الهيموفيلس انفلونزا بكتيريا بناخده واحنا صغيرين. فبقى دلوقتي اشهر حاجه هو الستريبت. فنفس الكلام برضو في العلاج، اوجمانتين او ازيثرو لو في حساسيه من الاوجمانتين، او وينسيف لو انت عايز حقن شديده. تمام. تمام. طبعا الثلاث حالات هو نفس الكلام. لو عايز حقن، يعني مثلا هو الطفل مش عايز ياخد اوجمانتين ولا ازيثرومايسين، عايز حقن بس حقن خفيفه، ياخد ايه؟ السالبين واليونيكتام والحاجات دي، اللي هو امبيسيلين مع سالباكتام، حقن خفيفه وكويسه، هي نفس الاوجمانتين، ده اموكسيسيلين وكلافيرونيك اسيد، ده امبيسيلين وسالباكتام. تمام. وقلنا الجرعه بتاعتها الوزن في 50 مرتين في اليوم. انما الوينسيف دي بنسيبها للاخر خالص، ويفضل ان انت ما تطلعهاش، يعني تسيب الدكتور بقى المتخصص بتاع الاطفال ولا ايا كان هو اللي يطلعها. طيب دينتال ابسس، واحد جاي، انا جايب لك الجسم من فوق، يعني بدأنا اهو بالاذن، بعد كده الجيوب الانفيه، بعد كده الحلق، السنان. طيب السنان، والله قلنا عدوى السنان بتبقى جرام بوزيتيف انيروب، فجرام بوزيتيف هنديله فيلوسيف حقن، او لو عايز اقراص ياخد مثلا ديوريسيف او كيوريسيف مثلا، قرص كل 12 ساعة. تمام. او حقنة كل 24 ساعة. تمام. او ممكن ياخد الاتنين مع بعض، ياخد حقن مع الاقراص لو الدنيا شديدة قوي. تمام. وياخد بقى بتاع الانيروب اللي هو الايه؟ الدالاسين سي او الكليندام، دالاسين سي 300، قرص كل 12 ساعة بعد الاكل طبعا بساعة او ساعتين. تمام. ده كده حاجة للانيروب اهو اللي هو الدالاسين سي، وده حاجة للجرام بوزيتيف، لان قلنا ان عدوى السنان بتبقى جرام بوزيتيف انيروب. طيب سكين انفكشن، واحد جايب عدوى في الجلد، قلنا اللي بيبقى موجود على الجلد هو الستاف، اشهر حاجه ستاف دي جرام بوزيتيف زي الستريبت، ولكن الستريبت بتبقى موجوده في جزء الايه؟ التنفس ده. ستاف بتبقى موجوده في جزء الجلد. طيب العلاج ايه؟ والله اقوى حاجه انتي ستاف، عندك ديوريسيف او فيلوسيف حقن زي ما قلنا. تمام. السنان، ما هو الستاف دي موجوده في السنان برضو، هي اشهر حاجه موجوده في السنان. تمام. بس السنان بقى زياده عليها ان في انيروب كمان، فالعلاج بتاع سكين انفكشن الحاجات دي، او ممكن بقى ياخد كمان مضاد حيوي توبيكال،
مضاد حيوي موضعي هنقوله في الجلديه زي مثلا الفيوسيدين او كده. طيب اليو تي اي يوريناري تراكت انفكشن، قلنا اليوريناري تراكت انفكشن ده اشهر بكتيريا هي الاشريشيا كولاي. فاكر الاشريشيا كولاي؟ قلنا الاشريشيا كولاي ده جرام نيجاتيف، وعشان هي جرام نيجاتيف فمحتاجه مضاد حيوي جرام نيجاتيف. قلنا ممكن ندي السيبرو فلوكساسين مثلا اللي هو برشام سيبرو قرص كل 12 ساعه. طيب دي كده حاجه ايه؟ جرام نيجاتيف. طيب احنا في رمضان ومش عايز ياخد جرام نيجاتيف، او الراجل معاه فلوس كويس، ياخد الليفوفلوكساسين افضل. ليفوفلوكساسين ياخد قرص مره واحده في اليوم 750 ل 500، ممكن ياخد تركيز ال 500 او تركيز 750 على حسب شده الحال. قرص مره واحده في اليوم بعد الغداء بساعتين لمده 5 ايام او 7 ايام. ده في علب فيها 5 اقراص وفي علب فيها 7 اقراص. تمام. ده كويس جدا اهو جرام نيجاتيف. اما السيبرو، او لو عايز تاخد حاجه سيلكتيف قوي تاخد الليفو، ولكن الليفو طبعا اغلى. ممكن مثلا الشريط منه بيبقى 5 حبايات ب 85 جنيه او ب 50 جنيه اقل حاجه، انما عندك السيبرو ب 21 جنيه. طيب ده الاشريشيا كولاي. كذلك برضو نفس الكلام لو قلنا الجاسترو انترايتس، النزله المعويه قلنا لو بكتيريا الجاسترو انترايتس، يعني انا دلوقتي قلت لك ان في طفل عنده نزله معويه سببها بكتيريا، فالبكتيريا دي قلنا اشهر حاجه هي الشيجيلا، او ممكن الاشريشيا كولاي، او ممكن السالمونيلا. تمام. اللي هي بتبقى موجوده اشهر حاجه في البيض والكشري والحاجات دي. تلاقي مثلا واحد مثلا كل بيض فاسد او بيض مسلوق بقاله فتره، يكون اتكون فيها سالمونيلا وتبدا تعمل له نزله معويه. طيب دي قلنا جرام نيجاتيف. طيب جرام نيجاتيف لو هندي كبسول، والله عندك افضل حاجه السوبراكس كبسول، او سوبراكس دواء شرب، او زيمسيف دواء شرب، على حسب طفل ولا حد كبير. طيب عايز تدي حقن، عندك وينترياكزون، ماشي، اللي هو ماده السيفترياكزون 1 جرام. تمام. او برضو على حسب لو طفل هياخد حقن تظبط له الجرعه. فاهمان؟ ده لان قلنا ده جرام نيجاتيف، فجرام نيجاتيف حقن عندك اهو الوينترياكزون، برشام او دواء شرب عندك السوبراكس. تمام. جرام نيجاتيف احسن حاجه هو ده. تمام. دي كده اشهر الانفكشنز عموما. يعني كل الحاجات اللي هتجيلك في الصيدليه ايه مش هتجيلك بره الحاجات دي. يا اما واحد عنده التهابات في البول، في حرقان وكلام، هنشرح بقى حالات البوتاسيه بعدين، ولكن دلوقتي انا عايزك تبقى طالع من السيشن دي مركز على المهمه بتاعتها بس. ايه هي مهمتها؟ ان انت تبقى حافظ كل المضادات الحيويه، وعارف كل مضاد حيوي افضل حاجه بيشتغل فين. تمام. بس كده، مش مطلوب منك اكتر من كده في السيشن دي. هنبني واحده واحده لحد لما في اخر الكورس خالص هنبقى مجمعين كل حاجه، وتقدر تظبط الحلقه كلها من اولها لاخرها. فهمان؟ يا رب يكون كله فهمان. لو عندك بقى اي سؤال او اي استفسار عن اي حاجه تواصل معايا او اكتب لي على الجروب بتاعنا. شكرا للمشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. A few moments later. اهلا بكم يا دكاتره. نراجع كده مع بعض كده الانتيبيوتكس سريعا جدا. تمام. بحيث تقدر تلمها وتحفظها بسهوله. فطبعا زي ما احنا متعودين الفيديو ده هتسمعه اكتر من مره. بدانا اول حاجه بالحاجات اللي هي بتشتغل على السيل وول، وبدانا بالبنسلينز. قلنا البنسلين عندها اللونج اكتنج البنزاسين بنسلين بيتاخد للحمى الروماتيزميه. عندنا بين ستارد وديبوبين، ركز في الصوره. بعد كده امبيسيلين مع فلوكساسيلين، وده علشان يبقى انتي ستاف. عندنا فلوكسامو وفلوموكس، وده برود سبيكترم كده بتاخد قرص كل 12 ساعه امبيريكال كده. بعد كده امبيسيلين مع سالباكتام حقن. عندنا سالبين ويوناسين ويونيكتام، موجود منه قراص وموجود منه دواء شرب، ولكن المشهور هو الحقن. سالبين ويوناسين ويونيكتام 1.5 و375 و750. تمام. وده حقن كويسه جدا جرام بوزيتيف كويس. طيب وقلنا الجرعه بتاعتها الوزن في 50 مرتين. بعد كده برشام بقى جرام بوزيتيف كويس،
اموكسيسيلين مع كلافيولينيك اسيد. اوجمانتين هايبيوتيك كيورام، اوجمانتين هايبيوتيك كيورام، موجود منه قراص وموجود منه دواء شرب. اوجمانتين هايبيوتيك كيورام. كلافيموكس ميجا موكس اوجرام، كلافيموكس ميجا موكس اوجرام. ايموكس كلاف دلتا كلاف نيو كلاف، ايموكس كلاف دلتا كلاف نيو كلاف. وقلنا الجرعه بتاعته ال 156 كلهم موجودين بنفس التركيزات. اي حاجه منهم تركيز 156 تقسم الوزن على 2 3 مرات. اي حاجه 228 تقسم الوزن على 3. اي حاجه 312 تقسم الوزن على 4 كل 8 ساعات. طيب 457 تقسم الوزن على 4 ولكن كل 12 ساعه. ممكن تلاقي تركيز 600 من هايبيوتيك، هايبيوتيك في منه تركيز 600 واوجمانتين في منه تركيز 600. ده بيتاخد بقى الوزن على 4 كل 12 ساعه، بس ده بقى في السيفير انفكشن، بنطلعه مثلا في الاوتيتس ميديا، بنطلعه مثلا في الساينوسايتس اللي هي الحاجات الشديده قوي، خصوصا يعني الاطفال بيبقى اوتيتس ميديا، التهاب الاذن الوسطى. بياخد يعني بيتقسم الوزن على 4 مرتين، معنى كده ان الجرعه عاليه، فده علشان الاوتيتس ميديا رخمه شويه. بعد كده قلنا البيبراسيلين والتازوباكتام، وقلنا ده انتي سودوموناس. عندنا البيبراتيز والتازوسين، بيبراتيز وتازوسين، الحاجات دي قويه جدا، تستخدم كانتي سودوموناس، بكتيريا شديده الريزيستنس. بعد كده دخلنا على الكيفالوسبورينز، وقلنا الكيفالوسبورينز 4 جينيريشنز وهي نفس البنسلينز بالظبط. عندنا فيلوسيف، ديوريسيف، كيوريسيف، فيلوسيف، ديوريسيف، كيوريسيف. ايبيدروكسيل، كيبوريكس، كيفليكس، ايبيدروكسيل، كيبوريكس، كيفليكس. قلنا الحاجات دي بتتاخد جرام بوزيتيف، هي اقوى حاجه جرام بوزيتيف، اقوى حاجه انتي ستاف، فبتتاخد لكل عدوات الجلد. طيب فيلوسيف، ديوريسيف، كيوريسيف، فيلوسيف، ديوريسيف، كيوريسيف. ايبيدروكسيل، كيبوريكس، كيفليكس. وجرعه الاطفال قلنا تركيز ال 250 بيبقى الوزن على 4 كل 12 ساعه. طيب السكند جينيريشن قلنا فكك منه، سيكلور، سيفزيل، باكتيكلور، سيكلور، باكتيكلور، سيفزيل، اعرفهم بس كده. الثيرد جينيريشن قلنا بقى ماده السيفترياكزون مهمه جدا جدا جدا. وقلنا الليدوكاين بيبقى عضل، الميه بيبقى وريد، ولو اتاخد على محلول ما يتاخدش على رنج، تاخد حقنه كل 24 ساعه. سيفاكزون، سيفترياكزون، وينترياكزون، سيفاكزون، سيفترياكزون، وينترياكزون. ايبيسيفين، ايبيسيفين، اوفراماكس، وزوراكزون. ايبيسيفين، اوفراماكس، زوراكزون، ايبيسيفين، اوفراماكس، زوراكزون. بعد كده ترياكزون، تراي امريكان، تريكسيمارك، تراياكزون، تراي امريكان، تريكسيمارك، تراياكزون، تراي امريكان، تريكسيمارك. سيفوتاكزيم اللي هي السيفوتاكس وكلافوران وزورين، سيفوتاكس، كلافوران، زورين. بعد كده سيفكزيم اللي هي الاورال، عندنا سوبراكس وسيفكزيم ودي زيمسيف، سوبراكس وسيفكزيم وزيمسيف، سوبراكس، سيفكزيم، زيمسيف، مشهورين جدا ومهمين تعرفوا. في منهم قلنا الادويه الشرب بيبقى بتركيز 30 و60 مللي، العلبه فيها علبه 30 مللي وعلبه 60 مللي. الاقراص اللي هو السوبراكس ده هتلاقيه 400 مللي جرام، سوبراكس 400 مللي جرام. بعد كده السيف دينار، عندنا ماكسي دينير واومني سيف ودينار، ماكسي دينير واومني سيف ودينار، يعني مش مشهورين. بعد كده السيفتازيديم، عندنا سيفزيم وفورتم، سيفزيم وفورتم، سيفزيم وفورتم. بعد كده السيفوبرازول مع السالباكتام، سيفوبيد، سيفوزون، سالباسيف، تريكسوتيز، سيفوبيد، سيفوزون، سيفوبيد، سيفوزون، سالباسيف وتريكسوتيز، سالباسيف وتريكسوتيز. والفورث جينيريشن بقى كيفالوسبورينز اللي هو قلنا بيشتغل بقى على كل حاجه، جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف وكله. سيفي بيم وماكسي بيم ووينسيف، سيفي بيم، ماكسي بيم، وينسيف. قلنا الجرعات بتاعت السيرد والفورث جينيريشن اهيت. السيفترياكزون الوزن في 50 مره واحده في اليوم، السيفوتاكزيم الوزن في 50 مرتين في اليوم، السيفكزيم اللي هو الدواء الشرب الوزن في 4 من 10، واما تاخده مره واحده او يتقسم على مرتين. يعني هو مثلا طلع 10 سم يكون 5 سم الصبح 5 سم بالليل، او ياخد 10 سم كلهم مره واحده. والسيفي بيم حقن الوزن في 50 مرتين في اليوم. قلنا كل الحقن الوزن في 50 مرتين ما عدا السيفترياكزون هو الوزن في 50 مره واحده، سهله خالص اهي. الكاربابينيمز قلنا نعرفها بس كده. الإيميبينيم عندنا تاينام وإيميبينيم، والميروبينيم عندنا ميرونيم وميراج. تاينام، إيميبينيم، ميرونيم، ميراج، مش هتشوفهم يعني. بعد كده قلنا الفانكومايسين، فانكوميكس وفانكومايسين، فانكوميكس وفانكومايسين. والباسيتراسين اللي هو بيتاخد توبيكال بس لأنه بيعمل
نيفروتوكسيك، بافيتراسين وتريفاتراسين. بافيتراسين مشهور جدا، البخاخ بتاع الحروق. دخلنا بعد كده على البروتين سينسز انهبيتورز، المضادات الحيويه اللي بتقلل تصنيع البروتين سينسز. قلنا اول حاجه الماكرولايدز، عندنا ماده الازيثرومايسين تركيز 500 مللي جرام، عندنا زيثروماكس، زيثروسين، زيثرون، زيثروماكس، زيثروسين، زيثرون، زيثروماكس، زيثروسين، زيثرون. زيثروكان، ازروليد، انفكتومايسين، زيثروكان، ازروليد، انفكتومايسين، زيثروكان، ازروليد، انفكتومايسين. طبعا الثلاثه الاولهم حرف زد دول مشهورين جدا، ومعاهم زيثرون الاصفر. تمام، في منه 3 اقراص وفي منه 5 اقراص. قلنا الدواء الشرب في منه على حسب العلبه، في علبه حجمها صغير وعلبه حجمها اكبر واكبر. تمام. الجرعه الوزن على 4، الوزن على 4 يديك كده عدد الملي او عدد السنتي اللي انت محتاجه، الوزن على 4. طيب الكلاريثرومايسين عندنا كلاسيد، كلاريثرو، كلاريكان. كلاسيد، كلاريثرو، كلاريكان ده بتاع الاتش بايلوري. سبايرامايسين بتاع التوكسوبلازموزس بتاع النسا. سبايركس وروفامايسين وروفاك. سبايركس، روفامايسين، روفاك. سبايركس، روفامايسين، روفاك. كده خلصنا الماكرولايز. ندخل بقى على اللينوزوليد اللي هو قوي جدا ك ميسيسيلين ريزيستنت ستاف اوريوس. عندنا الافيروزوليد واللينوزوليد واللينوزوكس. افيروزوليد، لينوزوليد، لينوزوكس تركيز 600 مللي جرام. طبعا ده برضه من المضادات الحيويه اللي هو بس ايه موجود بتركيز 600 مللي جرام. طيب الكليندامايسين اللي هو بتاع السنان، قلنا دالاسين سي، كليندام، ميباكلين. دالاسين سي، كليندام، ميباكلين، الانيروبيك بكتيريا اللي موجوده فوق هنا، انيروب. بعد كده قلنا التتراسايكلينز، عندنا ترامايسين، ترامايسين ودوكسيسايكل. ترامايسين ودوكسيسايكل. الدوكسيسايكل عندنا فيبرامايسين وتابوسين ودوكسيكوست. فيبرامايسين وتابوسين ودوكسيكوست. فيبرامايسين، تابوسين، دوكسيكوست، ماده الدوكسيسايكلين معايا. طيب والترامايسين اللي هو موجود منه مرهم عين ومرهم جلد. الحاجات دي كلها بتستخدم لحب الشباب، افضل حاجه لحب الشباب. بعد كده الامينو جلايكوزايدز قلنا خلاص راحت عليها، ممكن حقن يعني جرامايسين حقن. التوبيكال كريمات بقى مضاد حيوي. توبرامايسين قطره للعين ومرهم للعين. اميكاسين اللي هو البخاخ زي البيفيتراسين، ولكن طبعا البيفيتراسين هو المشهور جدا جدا. ستريبتومايسين عندنا اللي هو بتاع الجي اي تي، ستريبتوكين وانتوسيد بتاع الاسهال. طيب تالت حاجه دخلنا عليها هو الحاجات اللي بتعمل انهبيشن للدي ان اي سينسز، وقلنا دي كلها عيله الفلوروكينولونز، السيبرو والاوفلوكساسين، الليفوفلوكساسين والموكسيفلوكساسين. اول حاجه اهو السيبروفلوكساسين. السيبروفلوكساسين بيتاخد كل 12 ساعه، عيبه ان هو بيعمل ميتاليك تيست. سيبرو، سيبروفار، سيبرو، سيبروفار، سيبرو بي، سيبروسين، سيبرو، سيبروفار، سيبرو بي، سيبروسين، سيبرو، سيبروفار، سيبرو بي، سيبروسين. بعد كده الاوفلوكساسين، تارفيد وتاريفلوكس. تارفيد وتاريفلوكس موجود بتركيز 200 وتركيز 400. الحاجات دي كويسه جدا كجرام نيجاتيف، وبتعدي البلاد برين بارير، فتتاخد لاي انفكشن في البرين. بعد كده الثيرد جنريشن الليفوفلوكساسين، عندنا تافانيك، تافاسين، تارجو فلوكساسين، تارجو فلوكساسين، تافانيك، تافاسين، تارجو فلوكساسين. خلي بالك في برشام اسمه تارج بتاع ضغط، انما ده تارجو، تلاقي العلبه اسمها تارجو وفلوكساسين مكتوبه بخط صغير كده. تمام، تارجو فلوكساسين ده مضاد حيوي غير تارج التاني اللي هو بتاع الضغط. بعد كده ليفانيك، ليفوكسين، يونيبيوتيك. ليفانيك، ليفوكسين، يونيبيوتيك. كل الحاجات دي موجوده بتركيز 500 وتركيز 750. ممكن علبه تلاقيها 5 اقراص او علبه تلاقيها 7 اقراص. ده بقى ايه حلاوه الليفوفلوكساسين عن السيبروفلوكساسين، اللي هو بيبقى هايلي كونسنتريشن في اليورين، فبيبقى فعال واقوى، ولكن طبعا اغلى. يعني التافانيك هنا ب 100 جنيه هو. طيب بعد كده الفورث جنريشن، وقلنا الفورث جنريشن ده بيشتغل على الجرام بوزيتيف، هو من عيله الكينولونز اهو، كل الكينولونز بتشتغل جرام نيجاتيف، بس الفورث جنريشن اشتغل جرام بوزيتيف لانه عمل انهبيشن للتوبيميريز 4. تمام، التوبيميريز 4 ده بيبقى موجود في الجرام بوزيتيف بكتيريا، واشهر حاجه بقى اللي هو الستريبت، فبيبقى ده كويس جدا للالتهاب الرئوي الحاد. موكسيفلوكساسين عندنا موفلوكس، موكسيفلوكس، موفلوكس، موكسيفلوكس، افيلوكس ودولاباكتين. افيلوكس ودولاباكتين اشهر حاجه الموفلوكس والموكسيفلوكس، اشهر حاجه الموفلوكس والموكسيفلوكس. بعد كده الجيميفلوكساسين فاكتيف وكونوبيوتيك تركيز 320 بيتاخد برضو كل 24 ساعه. والجاتيفلوكساسين اللي هي القطرات، تايمر، زايمر
فكك منهم دلوقتي. المترونيدازول عندنا امريزول وفلاجيل وفلاجيلات فورت. امريزول، فلاجيل، فلاجيلات فورت. قلنا المترونيدازول دي حاجات ايه؟ بتنهبت الدي ان ايه وبتشتغل على الانيروبيك بكتيريا، البكتيريا اللاهوائيه اللي موجوده تحت الديافرام هنا. واشهر حاجه قلنا اللي هو البكتيريا اللي بتبقى بتعمل ريحته وحشه او نفس ريحته وحشه في الجهاز الهضمي. بعد كده قلنا الصلفه والترايميثوبريم اللي هو الكوتريمكزول. عندنا السيبترين وسيتريم وسيبتازول. سيبترين وسيتريم وسيبتازول. هتلاقي كده ايه ناس كبيره جايه لك تقول لك انا عايز سيبترين، عارف ان هو سيبترين ده مضاد حيوي كده عام، وهو بقى في دماغه ان المضاد الحيوي ده بيعالج اي حاجه، وكل شويه ايه كل ما يحصل له اي حاجه يجي يقول لك عايز سيبترين، عايز سيبترين. كده كده حصل منه ريزيستنس وما بقاش قد كده. انت ما تطلعوش توسي برضو عشان الحساسيه بتاعت الصلفه والكلام ده، الا لو هو مكتوب في روشته من دكتور قديم او واحد جاي يطلبه. الانتي فايرال قلنا الانفلوفاك اللي هو الفاكسين، وبعد كده قلنا الاسايكلوفير اقراص ودواء شرب، وزوفراكس دواء شرب برضو واسمه ايه ومرهم. وفي كمان اسمه فيروستيت زوده برضو معاك. زوفراكس وبديله فيروستيت عشان زوفراكس كان ناقص شويه فكان بيطلع مكانه فيروستيت. زوفراكس وفيروستيت ده دواء شرب انتي فايرال. طيب الانتي فانجل قلنا عيله الازولز، فلوكونازول، ديفلوكان، فانجيكان، فلوكورال. ديفلوكان، فانجيكان، فلوكورال. كبسوله في علبه واحده. فلوكولار بيبقى كبسولتين. بيتاخد كبسوله كده مره في اليوم لاي عدوى سببها يعني كانديدا. اتراكونازول بيتاخد مع عصير برتقال ومع الاكل. اتراكون، اترانوكس، بورانوكس. اتراكون، اترانوكس، بورانوكس. اتراكون، اترانوكس، بورانوكس. وده بيتاخد للفطريات الشديده شويه زي التينيا والأونكومايكوز. بعد كده التربينافين توبيكال وسيستميك. لاميزين، لاميفين، فانجستيت، تربين. لاميزين، لاميفين، فانجستيت، تربين. لاميزين، لاميفين، فانجستيت، تربين. الحاجات دي حلاوتها ان هي بتتاخد بقى للأونكومايكوزس. قلنا اللي هو بيبقى فيه فطريات كده تحت الضفر بيبقى شديده قوي وعلاجها رخم قوي، يعني بتحتاج دكتور جلديه ومتابعه 6 شهور ولا 6 اسابيع، حاجه يعني صعبه. والتانية الشديده مثلا هنعرف بقى الكلام ده في الجلديه بالتفصيل. كده نبقى احنا كده لخصنا كل الانتيبيوتكس. اسمع بقى الفيديو ده اكتر من مره بعد كل وجبه بقى بما انك صيدلي، بعد الاكل 3 مرات، بعد الصلاه، بعد اي حاجه، لحد لما تحفظها كويس وتحفظ الصور بتاعتها كويس. يلا سلام.